يلا يا جماعة، همتكم شوية، العرض راح يبدي. اليوم العرض الأول، لازم تطلع كل طاقتنا بيه، لازم العرض يعجب كل الناس. عافية ولدي، عافية، همتكم. يلا بسرعة شباب، نظفوا المدخل مال المسرح ورشوا مي بالشارع حتى التراب ما يطير علينا. يلا بسرعة اخوي. شكيب. نعم استاذ. بدلتوا القلوبات المحروقة مال ممر؟ اي طبعا استاذي، وصيت باسم يبدلهن، اكيد هسه خلص. ميمي خلصنا، ميمي ميمي. يمكن خلص باسم، بس خلص لنا القلوبات. ها شنو هاي؟ شنو هالزبايل؟ ليش ما حد شايلها؟ غايب غايب. هاي شنو هذا الزبل بابا؟ ليش ما شايلي؟ استاذ، أنا شفت البزازين ملتمة عليه، قلت خليهن هن يخلصني، بس الظاهر شبعن من وقت. زين بابا، خليهن من يجوعن مرة ثانية يجن يخلصنه، بس راح احط راتبه كلهن. يا معود مو بسرعة، مو راح يجون الناس. هسه استاذ، هسلمهن. استاذ جاسم، استاذ جاسم. فوزي، شكو؟ استاذ، المولدة فحصت الغاز مالها وترستها دهن. عفي عليك فوزي. استاذ، بس هي ما تشتغل. ليش؟ استاذ، الباتري مالها ما يدير، ويمكن السلف مكسي. يا معودين دشغلوها دفعة، دبروها شلون ما كان، لا تطفى الكهرباء علينا بنص العرض. شو نسوي؟ نسوي العرض على الآلات؟ يروح يا معود. هسه استاذ راح احاول اشغلها دفعة. دي يلا عيوني، دي يلا. شلون شغلة هاي؟ المشاكل كلها طلعت هسه، راح يخزوني ذولي. خل اروح اشوف القاعة ايش قد صار بيها هسه، اكيد انترست ترس. ها شنو هاي؟ وين الناس؟ غزوان، غزوان. نعم استاذ. شنو غزوان؟ شوف القاعة. الله، شلون قاعة تخبل؟ استاذ عاش ايدك. يا معود شو تخبل؟ الناس وين؟ وين الجمهور؟ شو ولا واحد؟ استاذ انطيها صبر شوية، بعد وقت. ايش تحكي غزوان يا بعد وقت؟ العرض ب7 وهسه ب6:30، وليه هسه ولا واحد؟ ليش هيجي؟ هاي المسألة طبيعية، لأن هذا العرض الأول والناس بعدها ما تدري بيه، الشغلة تحب شوية صبر. ليش ما تدري الناس؟ لعدها شنو الإعلانات اللي ترسنا بيها الشوارع؟ يا معود ايش قد ما لزقت بوسترات بالشارع، رادوا ينتخبوني إلا شوية. شلون الناس ما تدري بعد؟ خلينا نصبر شوية، لا ننخبص من أولها أستاذ. ها أبو علا، كم بطاقة بعد؟ هيات البطاقة كلهن أستاذ، يا سامح نحسك. ها شنو؟ صدق ما بعت ولا وحدة؟ ولا وحدة. ها شنو يا معود، صدق كذب؟ ليش هيجي؟ ما حاولت تصيح؟ شو اصيح استاذ؟ يعني هيجي دعاية؟ تفضلوا العرض الأول، يلا شباب، فد صياح هيجي. شنو استاذ الله يخليك، قابل عندي كيه؟ شنو واقفين بجراج احنا؟ بعدين كل هالاعلانات اللي لزقناها بالشارع ما فادت؟ يفيد بالصياح؟ بعد شلون ابو علا يا معود؟ هذا عرضنا الاول، تريدنا نفشل بيه؟ ادري يا استاذ جاسم، قابل اروح ادق البيبان على الناس؟ اقول لهم تعالوا شوفوا العرض؟ لو شو اسوي يعني؟ بعدين استاذ انطيها صبر شوية. إيه. يا الله بين واحد. السلام عليكم. وعليكم السلام. هلا هلا عيوني. مرحبا. هذا مسرح مو؟ ايه تفضل. هاي وين يا معود؟ تعال قص بطاقة. هذا شبيه هذا؟ يا معود خاف هذا انتحاري، خلت لا حق لها. انتحاري؟ تخيلك بس وقف لي شوية. شنو؟ الله يخليك لا تدوس الدقمة، بس خليني اتفاهم. يا دقمة؟ والله احنا ما عندنا شيء، هذا مسرح كل شيء ما ابي. ادري يا معود هاي ايش بيك خايف؟ يعني انت ما شايل شيء؟ يعني شنو شيء؟ يعني قنبلة، لغم. لا يا معود يا قنبلة يا لغم، هسه انا بحال هالسوالف انا رايد الحمام، ما تدليني عليه رحمة لوالديك. الحمام؟ يا معود وقعت قلوبنا، حمامات منا عيوني. تعيش اخويا. ايه هاي القبضناها، استفاد يا جاسم. ها استاذ ايش بيه هذا؟ هو ما شايل قنبلة. ايه شايل قنبلة، بس راح يذبها بمكان امين. يابا هذا طلع متوازي وكان رايد الحمام، ماكو شي. هو هيك اللي توازى وقع قلوبنا، احنا قلوبنا خلصانه. يلا يا معود هاي ولا غيرها. ها بشر ماكو شي؟ على حطت ايدك استاذ، كل شي ماكو. شو ورطني؟ مو أنا أعرف شغلة الفن والمسرح تعبانة، مين طلع لي هذا شكيب وقشمرني؟ يا أهل عنده حلم جاي طبقة براسي، شلون ورطة هاي؟ ايه ألف رحمة على موتك. دلل عيوني عود مرنا، مو تقطع فد قطعة. خليها على التساهيل اخويا. ها ابو علا شلون نحلها هاي؟ استاذ انت مو غشيم على هالشغلة، هاي شغلتنا تحط معها ميل. العرض بالسبعة وهسه ساعة بالسبعة، عساها ببختك شكيب. اعصابك استاذ، اهدى شوية. شهد ابو علا، شلون اهدى ورا هالفشل الذريع؟ ولا واحد الله يقبلها، ولا واحد. يلا استاذ لا تدير بال، ان شاء الله باكر يجون، لا تهتم. امشي خلينا نروح نشوف الجماعة شنو اخبارهم. مشينا يلا. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم وعليكم السلام. السلام. ها شكيب ارتاحيت هسه؟ عرفت راح اذبها براسي استاذ جاسم. لعد براس من اذبها؟ مو انت ابو الحلم؟ قعدت تنفخ براسي لما ورطتني. مو اني بايع المسرح وخلصان، منين طلعت لي بهالسالفة؟ استاذة شو بسرعة تعيس؟ اليوم ما حد اجى، باكر يجون ان شاء الله. ما يخالف، بس مو تخبصوني على الرواتب، ما طول الشغلة تحب صبر. انتم هم صبروا لي على الرواتب شوية. احنا شو علينا استاذ؟ هاك هذا اول واحد قام يبكي. هاي شنو غزوان؟ عيب استاذ، لا تشيل هم للرواتب والفلوس، احنا وياك عد عيناك لحد ما نوقف المسرح على رجليه. مو شغلة غريبة كلها تجي ولا واحد؟ هذا ايش يخربط؟ فوزي يقول حتى لو اول عرض لازم يجون واحد اثنين. والله ما ادري، انا هم دايخ بهالشغلة هاي، يعني هاي ما صايرة قبل ولا واحد يجي. شنو السبب؟ اريد اعرف. استاذ انا اعتقد والعلم عند الله ان المسرح يخاف من الجمهور، والوضع الامني مال الارهاب صاير مو امان، فلهذا المسرح ما يجي للناس هالايام، مو صحيح؟ ها ها. ابو علا. نعم استاذ. ترجم لي بالله. استاذ فوزي يقول انه الناس تخاف تجي للمسرح من وراء الوضع الامني. لا استاذ، مو بس هذا هو السبب، اكو سبب ثاني. شنو بالله؟ ال satellite. شنو؟ ال satellite؟ نعم، ال satellite. شلون بالله؟ استاذ، قبل الناس ما كانت تباع التلفزيون لان كانت القنوات تعبانه. هسه الناس عندها ال satellite وبيه كل انواع القنوات الرياضيه والمسرحيات والافلام. بعد من يتعب روحه ويجي للمسرح؟ لعد اذا تعرف هيجي ليش ورطتني؟ بقيت تقرا براسي ايش قال المسرح وش حكى الفن الاصيل ورواد الفن ورواد الفضاء. استاذ، اني كنت معتمد على رواد الفن الاصيل. لعد وينهم؟ شو ما بيناو؟ لا حول ولا قوة الا بالله. هسه شلون بهاي المشكلة؟ شلون راح نحلها؟ الحل بسيط استاذ. شنو الحل بالله؟ نخلي الناس ما تباوع على ال satellite. شلون راح نصعد شلون راح نصعد لجوا؟ السطح بعيد. لا تخافون، انا محضر اموري، جايب وياي حبل وشنقال. اصعد جبان اصعد، ايش ورطنا وجبناك ويانا؟ يلا عيني، دورون على الصحن، خلي نفضها. كل صحن ماكو ابو علا. عجيب، وين اكو بيت ما بي صحن هسه؟ خلي اروح اشوف بيت من هذا بالله. ها، صدق كذب. يا جماعة يا جماعة، تدرون احنا وين؟ وين؟ هذا مو سطح بيت، هذا سطح المدرسة الابتدائية. ريف كضيتكم ولكم نقرية. دقيقة عمي شلتاغ، دقيقة أبو وين؟ ها تعرفوني؟ لا يا مناعيل الوالدين، انتم من المنطقة، شلون تبوقون جوارينكم؟ اليوم اكسركم تكسر. اكو سوء تفاهم بالموضوع اخ شلتاغ، ترى احنا ما دنبوك. شاش عندكم هنا بهديد؟ جاي يشربتون السطيع؟ انتم منين ها؟ انا ابو شلتاغ، احنا ضبطنا مال جماعة مسرح جاسم، عرفتنا؟ احنا اللي عزفنا بالنايل بنتك ميس وراح تشتغل وياها يمنا بالمسرح. هذا ياهو فوزي؟ لا انا فوزي يا عمي ابو شلتاغ، انا فوزي. همزين عرفتني. لا تحرك ترى ارمي. دقيقة يا عمي شلتاغ، خلي افهمك. اسكت انت ابو خشم، اسكت لا تحشي، انا ما احبك من الله، اسكت. شو مصيبة هسه ما تورطنا الا ويا شلتاغ. اليوم ادمركم وتدمر. يلا حطوا ديكم ورا ظهوركم، يلا. غفايس مالتي وين خليتها؟ ها هاي الغفايس. شنو قفايس ابو ميس الله يخليك؟ قابل احنا صوندا. اسكت ولك انت لصفر، اسكت ترى اجيب لك صوندا يبسها على ظهرك، اسكت. يلا كل واحد يطق صاحبه شتاف، يلا. ابو شلتاغ شكيب ما عنده شتاف، ما يرهم. اسكت ولك انت الاثول، اسكت. يا معودين اسكتوا وسووا مثل ما يريد، ما بيها حيل انهطر مقوار. عمي شلتاغ انا خلصت، تريد اخلي cheese براسي؟ هو وين اكو cheese يطب براسك ابو خشم؟ شفتوا لكم لحد ما اضحك. يلا امشوا. ابو ميس يلا وين راح تودينا؟ بس للشرطة. راح اوديكم لجويسم العقروق، اريد اعرف ليش داسكم بالله. يلا امشوا. سندوس هذول تاخرهم مو؟ ما تخابريهم بالله؟ استاذ ما عندي رصيد، انت ما عندك رصيد بجهازك؟ لا رصيد ولا شارع، اني هذا الجهاز حاطه استلام بس، من تصير الدقيقة بسنت عود اشتري لي كارت. وك جاسم، جويسم. هذا الصوت وين سامعه؟ جاسم اطلع حاشيني. هذا الصوت شلته ابو ميس. ادري استاذ انت ليش خايف؟ شلون ما اخاف؟ هذا صوته سوالي رعب مزمن. ايش عنده جايب هالليل؟ استاذ خلينا نطلع نشوف ايش يريد. يلا سندس تعاي. وك جويسم، شلون بيك؟ ما تتوب؟ شنو السالفة ابو ميس؟ خير خو ماكو شي. يا خير هذا جاسم، انت خليت بيها خير. شلون داز ربعك يبوقون المدرسة؟ ها؟ بوقون المدرسة؟ يا معود هي المدرسة ايش بيها ينباق؟ انا كضيتهم فوق السطح مال المدرسة. شعدها مو بسطح المدرسة بهالليل؟ ها؟ ادق missed call هسه؟ دقيقة شلتها الله يخليك، لا تدق missed call ولا كل شي، اكو سوء تفاهم بالموضوع. ترى الجماعة ما كانوا يبوقون. بالله اشكو حرامية يا ابو ميس، جماعة كانوا يريدون يفرون الاولمبي. الدولمبي؟ الدولمبي شني؟ هسه افهمك يا شلتاغ، تعال استريح. سندس. نعم استاذ. فد استكان شاي زين لعمك يا ابو ميس. هسه. يلا عيني. ها ابو ميس، افتهمت شنو الموضوع؟ اي انتو تريدون تفرون الصحن حتى الدولمبي ما يسحب. بالضبط اخ شلتاغ، بس انت الاولمبي مالك ما راح نفره. شا انا عندي دولمبي، عما نظل بطرق الراديو. بس اقول لك جاسم، هاي مو خوش سالفة، عوفوها، عيب تطافرون على سطوح الناس. صار عمي ابو ميس، بعد ما نسويها. اي زين، يلا انا اروحن في ماله. مو قاعد الله وياك ابو ميس. سندس فكي هالسباع ذولي. صار استاذ. ها الا ويا شلتاغ تريدون تهجمون بيتي؟ كله من وراء افكاركم الخلاقه. خلاقه مال عصير. ايه هذا الفالحين بي، بس مال تصنيف. شو نسوي استاذ؟ غير ردنا نلقى حل المشكلة ال satellite، وكان وقعتونا بمشكلة أكبر. مو أنا أعرف هذا المسرح انلفت عليه حية من زمان وبعد كل شي ما يفيده. مو أنا بايعه وخلصان، لو ما يطلع لي شكيب وأحلام الوردية. باسم تسلم عينك، بلايسة 13. هاي شنو أثول؟ هو هذا بلايس؟ الرقاق فيه هسه؟ يلا بشرون شوف لي بلايس 13، يلا تعال الزم لي هاي، الزم زين، راح افتح الكهرباء. لا بابا ما تمتل، الزم لا تصير شبان. ها باسم لازم زين، راح اشغل. الله ابوي سلامات، هاي بيك؟ اخويا شوف هذا دبل الشهرة ماكو شي. هذولي اذا سواها صدق انطق طقه اخت الكذب. يسووها ان شاء الله استاذ، هذا قرقور يفتن بهالسوالف. ان شاء الله ابو علا، ان شاء الله. يا الله. خلصنا خلصنا. خلينا نروح نشوفهم، يلا. ميمي. ها قرقور، بشر. يلا روحوا اقفوا قدام الكاميرا، راح اشغل. يلا يا جماعة. شباب، حفظت ايش راح نقول؟ مو تخربطون، ترى البث حي. حي المنصور. يلا قرقور، احنا حاضرين، توكل. هذا الجاسم ابو المسرح، هذا اطلب فلوس، اكيد طق خوش طقه. تعالوا شوف ابوكم طالع بال satellite. بابا. ها قرقور، بشر. okay okay. شلون عرفت؟ ها هاي المرة. الو. ها جاسم، تقول لي ما عندي فلوس؟ طبعا اذا انت ذاب فلوسك كلها عالدعايات بال satellite، شلون يبقى عندك شي؟ واني صار لي شهرين من ذاك العيد اتوسل بيك. يلا في مال الله. ايه صارت رهمة اخوان، طلعنا بال satellite. تحضروا باكر، باكر عندنا ازدحام ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله استاذ. ابو علا، تصرف القرقور والباسم مكافأة كبيرة. يستاهلون والله يستاهلون. بعد منا وهيك رقع دعايات ويا الاخبار ويا الافلام، ليل ونهار رقع. يا الله، شوفوا الناس من هسه اجتي ويقول لك الدعايات ما تفيد. خل اروح استقبلهم. ها يا ستار يا ربي، تفضل اخوان، خير خو ماكو شي. انت ضفدع جاسم؟ اي اني ضفدع جاسم مدير المسرح. خير خو ماكو شي. لا ماكو شي، تفضل ويانا شوية، رايديك بالمركز. بالمركز؟ ليش؟ هناك كل شي تعرف. يلا تفضل ويانا. اخوان الله يخليكم، رجلي بعد ما يشيلني، ما تفهموني شنو القصة؟ عندنا امر القاء قبض عليك، شلون تبث بدون ترخيص؟ هذا ضد القانون. ضد القانون؟ والله ما ادري. هسه هناك كل شي تدري. يلا خذوه. شكيب، المسرح امانة برقبتك شكيب، عساها ببختك فوزي. يلا عزفوا الموسيقى، يلا شغلوا الأضواء، تعالوا عيشوا يانا أجمل الأجواء. يلا خلي نتمكن نلبس أحلى الأثياب ونفرح الناس ويانا بسهرة المساء. ما تقلي احنا جابنا الهاي الردينة، شاشلنا بهالطرقعة الكل مدينة. أحلى شغلة تشوفوها، يلا كامت وضوها. أحلى شغلة تشوفوها.